بسم الله الرحمن الرحيم. Les galistes، الرياضيين بصفة عامة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباحكم سعيد ونهار مبارك إن شاء الله. هذا الفيديو إن شاء الله سيكون يعني الضربة الموجعة لهذا القناة الجديدة الذي لها 5 دقائق من البث التجريبي، وكذلك محدودة محدودية تامة، وبدأت تتحرك لكي تصل كما وصل أسلافها أو يعني أمثالها، وهما القنوات الذي اعتدنا عليها دائما أن تصنع الحدث على حساب الناس. سي معمر الحبيب، معمر الحبيب المذيع تاع التلفزيون، تاع القناة الرياضية، القناة التلفزيونية الباهية، أجرى حوار مع محمد مورو، يعني وهو أحد الأعضاء اللجنة اللي قامت بالترشيحات لرئاسة ال fédération، la FAF. بين نسقسيك انت يا سي الحبيب، يا سي معمر، على كل حال انت، احنا كنا نقولوا دائما نتكلموا على اساس بان هناك جهويه وهناك يعني قناة تتكلم من جهة يعني على راسها سي علي بن شيخ وسي ماجر، ويعني صنعوا ناس طلعوهم، يعني صبحوا في يعني يسيروا في العاصمه، يسيروا الفيدراليه. والان يعني نجحوا بسبب، وراك شت يعني الجماعة اللي ضمت بعضها بعض، كلها هذا يعرف هذا وكلهم اقرب من بعض. الا ان انت يا غبي، يا اللي ربما بغيت تبان كصحابي، كفرد، كشخص، يعني باش تخدم على روحك وتدير على روحك وتبين روحك وكاع ولا تطلع روحك، راك بديت تقلع كما قلعوا اللي هدموا الغرب، الفرق الغرب الجزائري. يعني هدموا تلمسان، هدموا، راهي تعاود ثاني مسكينه بطلع، هدمتوا ذاك العام الحمري، تيارت، بالعباس، بالعباس تبارك الله 3 سنة مسكينه راهي عاد تواسي، يعني بسرعة ما تقعدش، يعني دائما يتسعاو لها يعني من تحت لتحت الكولاسه والى غير ذلك. والقاليا، القاليا كتاريخ، كفريق يعني تأسس في سنة 1925، وكل المدربين كذلك من الغرب الجزائري، زائد المؤطرين، زائد اللاعبين، كل هذو يعني من الغرب الجزائري، مساكين يعانوا به يوصلوا، يعانوا ب 100 كشفه. يعني قال لي راهي في 12 عام، 12 عام يا سي الحبيب، 12 عام باش عاودت ولات القسم الوطني الثاني، ومسكينه كانت غادي يعني تعاود ترجع، يعني لولا ما تدخل السلطات وتدخل يعني الغيورون على فريقهم هذا. تجي نتايا تنقز علينا بدايتها، تنقز علينا من البدايه، تنقز علينا ودير يعني باه تطلع انت، تطلع حصة تاعك وتبان انت نقز على القاليه. وين هذا الماتش اللي بغينا نتلاعبوا به بيننا وبين l'ASM؟ المفروض ان الادارة تاع الغالي لو كان جاو رجال وجات عندهم النخوه تاع هذه البلدة وجات عندهم الرجولة كما كانوا القدماء، والله يرفعوا عليك دعوه، يرفعوا عليك دعوه قضائية ونمشوا بالقانون. كيفاش انت المقابلة مازال ما بداتش ومازال ما باقي لنا اسبوعين وجبتنا على بصريح العبارة باللي القاليه مع l'ASM راهم غادي يتلاعبوا بالماتش، وراه غادي l'ASM راهي كاين هضره وراه باين باع الماتش. تما انت بقابلاتك القاليه، القاليه، القاليه انت ما هدرتش عليها mais كانت طايحه، ما قلتش باللي هذا الفريق العريق اللي له تاريخ وعنده الماعي وعنده بلومي وعنده مؤسس دولة جزائرية وعنده واسس سنة 1925 الى غير ذلك، ما شتهش. تما الان شفته باللي كاين تلاعبات، والتلاعبات غابت عليك انت في الجزائر. اهدر على القبائلي، اهدر على القبائل. ننتظر المقابلة الجاية اللي تاع الكاس الجمهوريه، ننتظروا. لعبت المقابلة تاع كاس الجزائر وربحت وخرجت المقابله، يعني المقابلة تاع ال championnat X، وراه غادي كاين la coupe d'Algérie، نقارعوا لها شي يديروا. ها وقابلك باللي قابلك حناشي، وقابلك مدور، وقابلك حنكوش. حنكوش عرفته باللي معسكري فاني قابلته. هذا ما تعرف انت، عرفت غير الشيء. هذه الكولاسه الموجودة يعني في مكتب على طاولة زاتشي. طاولة زاتشي لو ان اراد يعني هذا الرجل اللي ربما ظننا فيه الخير باللي بانه رجل يعني ذو مبادئ واخلاق وتربيه ومستوى عالي في التسيير، كان قلت له باللي يعني دير الحراسة المشددة على الكولاسه بصفة عامه، يعني يستعرض بك. وكان قلت له باللي البيع والشراء وكاين فرق راهي قاعدة كاع الظهر في ال nationale une وديك وكاع، يعني كان قلت هذا الكلام ماشي روحت قبط وبلايني شدورك به مسكين. ولا كان الرئيس هذا بغى يدير العفو وبغى يعفو عنا، وبالك بلايلي هذا ولا راجل انسان فيه الخير، ولا راجل زين، ولا انسان مصلي وانسان يخاف ربي وبغى يدير الخبزة تاعه، بغيت تقلع على ذراعه من البداية، بغيت تقطع اللعابه اللي بغى يسمح لهم ولا بغى. حنا رئيس تاع دولة، رئيس تاع دولة في العالم من يدخل ويطلق المحابسيه ويدير العفو ويدير، يعني هذه طريقه متخذه في العالم. جيت نتايا بغيت بالبداية تقطع لهم خبزتهم، ها واللي يقطعوا الخبزة يقطعوها كيما هاك، ولا اللي يبغي يبان يطلع على هذا الناس، يطلع على كلمات حساسة. ها وشي حناشي انت تلحقهم. حناشي غير من كبر المخلوق راه انسان كبير، قال انا فوتني. حناشي انت كنت تتكلم عليهم، ها تتكلم انت على حناشي وتجيب انت سي مورو هذا باش يعطيك انت، ودخلت حتى la fédération دخلتها في قضية المحاسبة تاع يحاسبونا عالميا، يحاسبونا في la FIFA. قلت له يعني كيفاش راهم يقولوا باللي الوزارة، وزارة الشبيبة والرياضه، راهي تدخلت في قضية الانتخابات وراهي زورت على سي زاتشي، وباللي ما جابش الملف كامل وراه طلع بالسيف وراه دابزه مدور. شا دخلك انت بين الهضاير؟ شا دخلك انت؟ مجرد عندك الله اعلم، انا غير راني نقوله الله اعلم. لا انت ماشي صحابي، انت بالك مراسل وراك صرت وين تخدم، ياك؟ انا مانيش عارف، يعني مانيش عارف مستواك العلمي ومانيش عارف يعني الشهادة اللي عندك. طلعت بالخط تتكلم على هذو، بغيت تورط وروحت للقاليه مسكينه، رحت للقاليه، القاليه بعيدة عليك، القاليه من بكري راهم يلعبوا عليها. ما القاليه لولا ما الكولاسه ولولا ما تلاعب بالمقابلات والمباريات يا القاليه ما تروح. ما القاليه بزاف باعوها، ولادها باعوها، ولادها قلنا خلينا لاهي غير في ولادنا، خلينا لاهي غير مع تاوعنا بزاف علينا. ويقول لك الغرب، ها هو بديت انت واحد من الغرب، ماشي كنا محقورين، ماشي الغرب بروحه. رانا نقولوا بالك رئيس هذا جا بالك ربما يراعي هذا الجانب يعني تاع الغرب وتاع الوسط وتاع الجنوب وتاع برك. انا من الجهة تاع الجهوية، يعني كاع العام العاصمة. روحوا شوفوا الادارة اللي دارها تاعه، المكتب تاعه كي داير زاتشي، يعني هذا بداية المراحل ومازال له مراحل كبيرة، فهمت؟ بدل ما تشوف هذه الهضرة روح تقلعت علينا. نقول لك حاجة، ديك التلفزيون باه ساعة كيما هاك وباه تبان، وعلى بالي انا من الفيديو غادي نديره قبل الوقت، يعني غادي نديره قبل الحصة على الساعة، على بالي باللي ربما تبان باللي اشتهرت والكلام هذا ما على بالكش به، يعني ماذا بك باه تطلعوا وتشوفوا يعني الفيديو هذا، وربما يعسوا باه تكون ديك القناة تاعكم عند هذيك الفي هذيك تاع باه يشوفوا الحصة تاعك. ها لا، روح دير كيما سيدك، روح دير كيما سيادك المعلقين اللي نالوا الشهرة العالمية مثل دراجي حفظه الله بالمناسبة، ومثل كل الناس اللي ساهمت واللي شاركت، يعني وراهي لاباس بها، راهي يعني تقدم في تلفزيونات عالمية واشتهروا. وجيت انت دروك بغيت بالقاليه تقدم القاليه. الكولسه، الكولسه كاين في الجزائر، هضروها بالحقائق الكبيرة، ما تروحش للغاليه مسكينه. وحنا نطلب من الادارة، ادارة الغالي، قدمي شكوى وقدمي دعوه من اجل يعني باش تحطي النقاط على الحروف وعلى هذا الرجل. متى كانت الادارة الغالي تسكت يعني بهذا السكوت؟ تشوف انسان بداء مازال ما لعبناش، دبر باه يخدم على روحه، باه يصنع الحصة تاعه، راح جابنا حنا في الصوره، في الواجهه، معسكر مع اللاز. ها وراهي اللاز من اللي كانت مدرسه، كانت اكثر من تاع زاتشي. يا اللازم كانت مدرسه تربي الاجيال، وراهي قتلتوها، قتلتوا اللازم وقتلتوا القاليه. يا تجي دروك انت تتكلم على القاليه واللازم، يا خاطر لانك تسكن في وهران او لانك من الغرب يا بالاحرى. والله العظيم وقسما بالله يا التاريخ ولا يرحمكم ولا يرحمكم. انا نطلب من الرجال قائمين على القنوات وعلى الكثير من الاعمال تاع هذه اللي راكم تمارسوا بها. روحت اسبوع انت ولا اسبوعين وانت تاكل وتشرب انت فما عند زاتشي في سيدي موسى، وخدموك، داروا التلفزيون الوحيد زعما بغيت تتقدم، جيت انت يا تلفزيون واحد اخر وقعدتوا الهداف وقعدتوا تتبعوا فيه، وين راه زاتشي، اش راه يدير زاتشي، كي راه يتكلم زاتشي، مع من راه يمشي، مع من، على ما مين تبعته كاع. ما دبرتش على الكولاسه، وما دبرتش على المسكوت عنه، وما دبرتش على الملفات الكبيره، وما دبرت غير ملف القاليه، ودبرت ملف تاع القبائل، ودبرت ملف عادك. خلينا ربما القبائل انت مازال يقطعوك بكلامك هذا، يعني ربما عندهم كي يخدموا، وحنا وكانوا يخدمونا وكانوا يديروا لنا التيكيات صوالح ويصنعوا به يحطمونا ويصنعوا ويديروا، بصح كاين ربي، كاين ربي سبحانه عز وجل. انت روحت للقاليه، القاليه دعوتها كبيره، دعوتها تصيبك وتصيب غيرك من خانوها، من اللي كانوا يعني السبب في باد جي انت وعد كيما انت تهدر عليها. يا يعني وشتنا مروا عليها مدربين، مروا عليها لاعبين من كاع الولايات وتكلموا في البلاد هذه وفي رجالاتها، وسكتنا، ما صرنا مين نفوتوا لهم، ما صرنا مين نتكلموا ونعطوا كلمتنا الحقيقيه. صرنا غير اللي يجيب اللي عنا ويقولنا لا مشي هاك، لا مشي هاك، كما سمانا مناصر، سمى المحسوبين على الانصار المزيفين ولا كما قال. حنا نبغوا قاليتنا ونبغوا بلادنا وما بزنازي كيما انت. قول لي غير الحقيقة تاعك، رشات على تبعت زاتشي وعلى روحت لديك البلاصه، ست روحك، ست l'hôtel، تكسال دراهم، او جيت تتكلم على القاليه. يعني تكلم على روحك، شوف الخافي المسكوت منه تاعك انت، على ما ساكت علاش صوالحك؟ خاف ربي. و les galistes علقوا بذا الفيديو، علقوا، اتكلموا على هذا الناس اللي وما تسكتوش. ونطلب من الاداره، نطلب على راس السيد الرئيس مريح مع ولد مومنه، ولد مومنه j'ai bien dire ولد مومنه، ولد مومنه. تعرف انت، تعرف الادارة كي تمشي وتعرف كي تخدم في الاداره. دقوشه خدموا، روحوا قدموا دعوه. راهي المقابلة ما تعبتش، وراه تهمكم بالخيانه، تهمكم بالكولاسه. وين راكم les dirigeants تاع غاليا؟ وين راكم تدعوا بانك عندنا فريق وعندنا؟ خاطر الادارة اهلكتونا اهلكتونا اهلكتونا. لو كانوا يصابوكم واقفين على فريقكم ما يوصلوش للكلام. قبل المقابلة تتكلم على الغاليا باللي راه مبيوع وراه كاين هضره. المفروض يقدموا عليك شكوى، دعوه، باش ما تجيش تعاود تتكلم في الفرق تاع الغرب ولا تاع غيرها كاع حتى. وبلايلي مسكين تالبته، بلايلي فاني يقدم عليك دعوه. شتا انت يضرب المخدرات ويضرب الكوكايين وكاع واللعابه اللي تتكلم عليهم. شتا انت المفروض بلايلي يقدم عليك دعوه، راك جبت اسمه وذكرت اسمه. وبلايلي ماذا بك يا بلايلي، يا بلايلي انت المفروض باه ترجع للميدان وتواسي. ها هو ولد الغرب، ولد بلادك، راه قلع لك وراه عطاك، حط لك ساعدك في وعدك امام الملايين من الجزائريين. قال لك باللي تتعاطى المخدرات، تتعاطى الكوكايين. روح ارفع عليه دعوه، ارفع عليه دعوه. وسي محمد حنكوش راه ذاكرك باللي حبسوك وما يعني انت تذكر في اسماء بالاسماء يا ابن عمي. حنا كنا des fois نهضروا غير كلمة هكا، يعني غير ربما من وراء السطور، ورغم ذلك يصيبنا ما يصيبنا من الاذى. يعني كما كنا نتكلموا في les vidéos على القاليتنا وكاع نصيبوا ونصيبوا، فهمت؟ ماذا بيك، ماذا بيك. وبالمناسبة يعني سي حجار، سي حجار، حنا بغيناك تقادر المناصر الكبير والشيباني وكاع اللي في القاليه. ماشي القاليه عندها تاريخ كبير. المناصر يموت مع القاليه تاعه، يموت مع القاليه تاعه. على الاقل خلي له غير بصيص من الماء من الوجه، يعني حفظ الماء الوجه. خلي له قيمة تاع مناصر مسكين يطلب ياكل في الكارانتي، يخبن، يسلف غراوين صغار تالعين هاربين لوالديهم، راعين نتفرجوا في بوباريك، نقولوا على انصار بوباريك وما قايسوك بظليله، قايسوك بظليله. حنا ما نطمع بالقاليه، ما قلنا لك نهار عطينا من الدراهم اللي تخلصهم في القاليه، ولا قلنا لواحد من اللعابه عطونا دراهم نتاع قاليه، ولا قلنا لل président عطينا شوية دراهم من القاليه. كنا نصرفوا من ما عندناش نروحوا نسلفوا على بعضنا بعض. يا 48 عام قال يعني مازال ما قلتش العربي يعطيني دورو من القاليه، ما عدا اصحابي ما نعلمش على اللي يعاونونا نعاونوا بعضنا بعض، ماناش خدامه وكاع ورغم ذلك، ولكن حب الغالي يعني اكبر مما تتصور انت وغيرك يا حجر. حنا نحبوا الغالي، الغالي نحبوه بضمير، يشهدوا علينا كل المعسكريه. تاريخ كبير كنت نكتبها ب la craie انا وندير الطابلو بكري، mais كان يكتب les rencontres نكتبوها، فهمتوا؟ كنا نكتبوا القاليه ونحبوها، وهي فاجت علينا، وهي عرفتنا بالرجال، وهي عرفتنا بالولايات، وهي عرفتنا بالفرق، حتى اصبحنا نعرفوا كل الجزائريين ونحبوا احنا وما نحرضوش. احنا الفريق تاعنا كنا نعقلوا ولادنا وكنا نديروا، كنا نخدموا صادنا. ماذا بيك تعتذر للمعسكريه وتروح انت ويروحوا المدربين كلهم ويروحوا اللعابه، والمناصر يبقى دائما يسموه غالي معسكر، يسموه الغالية، فهمت؟ لن نتخلى عنك يا غالي. ما تنسوش الادارة تقدموا شكوى بهذا الرجل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.